فترك رسول الله صلى الله عليه وسلم ميراثا عظيما منذ أن كانت بداية الوحي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو من وظائفه الأساسية كما جاء في قوله تبارك وتعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. فكان من مهام رسول الله صلى الله عليه وسلم تعليم الكتاب، وكان من مهامه أن يبين للناس ما نزل إليهم، وكان من مهامه أن يعلم الناس أحكام هذا الدين، حلاله وحرامه وعقائده وتصورات هذا الدين وطبيعة هذا الدين. فترك رسول الله صلى الله عليه وسلم ميراثا عظيما، وهو الذي درج المسلمون على أن يطلقوا عليه علم السنة أو علم الحديث أو علم الأثر، بمعنى بيان هذا القرآن العظيم.